أنا رجل لم يعرف مستحيلا، وابن بيئته الذي تفوق على أقرانه وذاع صيته. من جبال الجنوب اكتسبت شموخي، ومن سحابها تعالت همتي. يقولون في الدنيا كثير العجائب، وأنا اسم تسيد الساحة الشعبية لسنوات طويلة، وشاعر سارت بالركبان قصائده على مراحل عدة، حتى بدت ذا بصمة فريدة. يوم زاعوا بني مشهور دافيتها مهل الحجاز. أنا من شارك الناس أفراحهم ومناسباتهم. كلنا نملك الهيبة لخير الزمن ولا لباسه. وأنا اسم لا يمر مرور الكرام، ومبدع بين البدع والرد. وأنا من تعملق في الشقر والنظم والمحاورة، وفي كل فن طرقته كنت من الأكابر. فأنا رجل لا أقبل أنصاف المراكز ولا الصيت المتأخر. أنا من بدأ شابا يافعا اشتد عوده في ميادين الشعر وساحاته، فكبر بهدوء وكتب اسمه بين صفوف الأوائل، وليس لأحد إنكار ذلك. يا مرحبا هايلة يا جمهورنا، مرحبا هايلة. أنا صالح بن عزيز.